ثلاث محلات بيبيعوا اشكال فواكه محشيه. محشية بنفس الشكل تبعها. يعني اذا انت اكلتي هذه الفستق يعني طعمة فستق. شيف فرنساوي اخترعهم وبلشت الشيفيه والباتيسيريات بالوطن العربي والعالم يقلدوه. خلينا نشوف اذا بيطلعوا بنفس النكهة ونفس الجودة اللي يعطيك العافية. هول الفواكه فينا حامض، peach، strawberry، blueberry، coconut. Merci. مانجو وليمون. تنتين، strawberry، ليمون. باخذ واحدة منها، من هذه ال popcorn، peanut كمان. Bye bye. وهيدا الشيء انا مشتهية اكله من زمان. نحن جبناهم بالسيارة فاضطرينا نحط ثلج حواليهم. هذا اللي بتشتوش مشكلة مننا secret. هوب هوب هوب، popcorn فستق، وهيدي كاكاو. وهيدا Smooshkies. حبيت ال colors. يعني ليش هول ما تشقفوا تكسروا هول دابوا؟ خلينا نشوف مجد زهير. بنبلش من هون من عند secret. تفضلي. Wow. لقمة كراميل طيبة كتير. Wow، كثير شيء قوي. Secret، ليش هيك المانجو شكلها؟ ليش عند مجد زهير ما فرطت على الطريق؟ ليش هيدي ما فرطت؟ ليش هالقد طرية؟ مثل طعمة المانجو بأشد مراحل استوائها. Secret ابداع. موجود مانجو حقيقي، مش موجود مربى. Secret طلع حقهم 23 دولار. قطعة 2 3 4 5. Smooshkies 42 دولار. ليش Smooshkies؟ بس ليكي المانجو شكلها كثير مرتبة. تصور حدا exactly ب 10 دولار. تستاهل 10 دولار. اللي اكلناه هون مانجو fresh، هون مربى. ليكي recipe 100% هون، ولكن هيدا الحربوق حتى fresh طلعت اطيب. الكريم الموجود هون مع المانجو اعطانا level كثير عالي، وسكر عامل شكل مانجو. بتشتريها fresh ولا بتشتريها مطبوخة؟ هلا شوفي العين بتاكل اكثر. ال presentation هون رائعة. الطعمة وين اطيب؟ Secret طعمي اطيب، بس شكله متباخل شوي بالجيلاتين، لازم يسخى عليه شوي ليظبط قوامها لتشد. Smooshkies بتستاهل عندهم المانجو 10 دولار. قد ايه حقهم هون؟ 4 دولار، يعني النص. مش Secret اكيد. بحس اثنين طيبين. انا مندوقها. Wow، lemonade هي اطيب شيء دقته لهلا. اطيب dessert ضايقتها صراحة. ماشي، تعال ندوق الليمون عنده فستق. لونها غلط. Smooshkies القصص اللي عنده بتقرش، فيش حتى يعني اشياء بتقرش عادية. هيدي ما لها معنى. فيها جوزة الطيب. شيلها عن المنيو يا زلمة. Secret ال popcorn عندك اقوى شيء بالدنيا. تعال ندوق هيدي قبل ما تصير معنا سكري. فيها dark chocolate. هيدي خبيصة ما لها معنى. دوق ال raspberry تبع Secret. بلش يزعجني Secret، نفس الكريمة موزعة على الكل. خلينا ندوق هيدي. شو هاد؟ دقت شيء غريب. ساندويتش دجاج. Dr. Food فيك ترتبه. Number 1 الليمون مع عند Smooshkies، number 2 popcorn مع عند Secret، 3 المانجو مع عند Secret، number 4 المانجو مع عند Smooshkies. مثل ما شفتوا جربنا ثلاث محلات. شيف ماجد، قد ايه حقهم عندهم؟ 20 دولار. استاذ Secret. هيدي تبعت الفستق ذكرتني ايام زمان بقلب الضيعة، كان يجي واحد يجيب لك علبة من فوق عليها ازاز، في بقلبها قطع كيك. شو بتقول ل Smooshkies؟ الشيف عندهم عم يضيع، يعني بيطلع ب level كثير عالي بالليمون. شو هيدول من؟ كثير dark chocolate، ما حسيت طعمة الفواكه. ثلاث ارباعها شوكولا، بدك تكون محشيه. شقفتي. معك كريم السلة الاحمر، سكري طلع معنا على الاخر، سكر الشاشة.